كتاب جاءنا في دفتيه من الإعجاز ما امتدت قرون. كتاب الله لا تحريف فيه فلا يطغى على العقل الجنون. السلام عليكم. هل استشهد علي بن أبي طالب رضي الله عنه بأي آية من كتاب الله تبارك وتعالى أو حديث من أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم على أحقيته بالإمامة له ولأبنائه يا عقلاء الشيعة؟ لم نجد في كتب الشيعة التي خلف أو في كتب أهل السنة والجماعة أي دليل من القرآن أو السنة استدل به علي بن أبي طالب رضي الله عنه به على إمامته أو إمامة أحد من أبنائه. فلماذا يستدل الشيعة الآن بما لم يستدل به علي رضي الله عنه؟ فهل أنتم يا علماء الشيعة أعلم من علي بإمامته؟